السلام عليكم، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. كما راكم تشوفوا هذا راه الصباح. ان شاء الله اليوم تقسم معكم الروتين تاع هذا النهار اللي كيكون تاع المدرسه. اذا غادي نتقاسم معكم هذا النهار اللي فيقوا الوليدات ونديوهم يقراو، وكما راكم تشوفوا راه فيقتهم مع ديك 7:30. راهم شربوا، يعني نديرلهم البتي ديجوني ونديهم المدرسه باذن الله. Voilà, bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais partager avec vous ma journée d'école, donc ma routine d'une journée d'école. Voilà, et puis vous allez voir tout ce que je vais préparer aujourd'hui, Inch'Allah. Donc ça va être la préparation de l'école, le petit déjeuner pour les enfants, le ménage, le rangement, et puis le repas, et ainsi de suite. Donc Inch'Allah غادي نوجد لهم يعني يعني الفطور ديال الصباح، و غتشوفوا شنو غندير في النهار كامل. غندير يكون الميناج، يكون يعني الاكل اللي غادي نوجد لهم. لا روتين تاع الام اللي كتكون في الدار مقابله وليداتها. فوالا كما راكم تشوفوا. انا ديجا فقت مع ب6 تاع الصباح. ولدي الكبير مشى وبقى وليدوك الصغار. فوالا تبعوا معايا وغادي نشوفوا هذا النهار كيفاش غادي يدوز ان شاء الله. شوفوا اليوم غادي نتقسم معكم الروتين ديال النهار اللي كيكون المدرسه. 7 ديال الصباح. يعني انا فقت حقاش ولدي مشى بكري، فقت فيقتو وصلينا الله يتقبل، ودابا راه 7 نفيق الاخرين اللي غادي يبديو مع 8:30. كما راكم تشوفوا جيت ضروري برادتاي وكنت درت ديجا القهوه لولدي. فوالا كاين اللي يبغي لي سيريال، كاين يعني نتقاسم معكم هذا النهار تاع المدرسه. كما تعرفوا راه عاد 7 وراه عاد الظلام. وغادي نبدي معكم الروتين. راه عندي شويه الربوش في الكوزينه وغادي نجمعها ان شاء الله باذن الله. خليكم معايا باش تشوفوا الروتين تاع هذا النهار. Voilà, comme je vous disais, je partage avec vous la routine le jour de l'école. Donc là, je me suis levée et puis j'ai préparé mon thé. J'ai commencé par prier déjà. Donc j'ai prié et puis là j'ai réveillé mes enfants, pareil. Et là, je prépare le thé ainsi que le café. Et puis je vais commencer à faire un peu le ménage dans cette cuisine et ainsi de suite. Voilà, je partage, c'était pour un partage de routine de l'école comme toutes les mamans. احنا غاديين للمدرسة نوصلوا الولاد ونرجع للدار ان شاء الله. الباكيت ديالي يعني كيكون اللي بغات لاغوسيت تاع الباكيت راها كاينه في القناه ديالي. هاد التويجين ديالي غادي يعني غادي نرافقهم مع هاد لي باكيت اللي هكا كما راكم تشوفوا صاوب. يعني نوريكم الروتين تاع هاد النهار. درت الباكيت ودرت التويجين. الباكيت ديالي راه يطيب. خصكم ديروا واحد الاناء مداخل باش تاع الماء باش يبقى يطيب لكم مزيان. كما راكم تشوفوا راهي حمار، غادي نخليه حمار ونولي معكم. كما راكم تشوفوا الباكيت ديالي هو هذا تاع هذا النهار. كيجي الشكل ديالو زوين. الا بغيتوا لا غوسيت نتاع هذا الباكيت راه كاينه في القناه. فوالا تصاوبوا الباكيت في ديوركم.
Voilà, comme vous voyez, mes baguettes sont là. Ils sont prêts, ils sont faciles à faire. Et puis si vous voulez la recette, elle est sur ma chaîne. كما راكم تشوفوا الباكيت ديالي هو هذا تاع هاد النهار. كيجي الشكل ديالو زوين. الا بغيتو لا غوسيت نتاع هاد الباكيت راه كاينه في القناه. فوالا تصاوبوا الباكيت في ديوركم. Voilà, comme vous voyez, mes baguettes sont là. Ils sont prêts, ils sont faciles à faire. Et puis si vous voulez la recette, elle est sur ma chaîne. كما راكم تشوفوا معايا انا ردت الغداء نفوا نجمع الكوزينه يعني صافي كملت الكوزينه غادي ندير دخلت ودرت الغداء وجدت هنا الدجاج مع البصله والزبيب يعني طاجين عادي سامبل بالبصله والزبيب ما ديروا لا ما لا والو يعني كيجي كيشهي في داك البصله غادي يطيب على خاطر خاطرو يعني درتو شويه الكمون شويه الفلفله و الملحه وديروا البصله بزاف درت 4 تاع البصلات كبارات والزبيب والدجاج. Voilà les filles, comme vous voyez, donc une fois que j'ai donc pour cette routine d'aujourd'hui, une fois avoir fini le rangement de la cuisine, j'ai lancé le repas du midi. Donc c'est un tagine aux oignons et aux oignons et puis donc comme je disais c'était aux oignons et au raisin. Donc c'est un tagine simple, c'est vous faites moi j'ai pris 4 oignons avec un peu j'ai mélangé un peu de cumin, un peu de gingembre, un peu de curcuma et du sel. Mélanger le tout, les mariner avec le poulet et puis les mettre dans un tagine avec un peu de raisin par dessus, laisser cuire doucement. Voilà, j'ai préparé comme tagine ce repas pour le midi. Et puis là j'ai préparé là j'ai mélangé le blanc de poulet avec la viande hachée pour faire des sandwichs pour les enfants. وهنا درت شويه دجاج مع الكفته غادي يبغاو يعني ندير لهم غير لي ساندويتش للدراري صغار. كما راكم تشوفوا هذا هو الروتين تاع هذا النهار اللي الدراري كيكونوا في المدرسه وانا نوجد لهم الغداء. فوالا كما راكم تشوفوا والان غادي ندوز نكمل الرونجمون نتاعي يعني كاين بقات لي الصاله والبيوت باذن الله. اذا لي ساندويتش ديالي صافي وجدتهم راهم موجودين. الطاجن هو يطيب ويعني الدراري كانوا بغاو بغي الساندويشات راني وجدتهم. كاين اللي يبغي بلا سلاد كاين اللي يبغي بلا سلاد طماطم وسلطه وكاين اللي يبغي غير بالكفته يعني بالكاتشوب وصافي. داك الباكيت اللي كنت طيبت هو هذا. Voilà, mes sandwichs sont prêts pour les enfants et donc entre temps mon tagine il cuit toujours à petit feu. Voilà, c'était donc le repas du midi. والآن كما راكم تشوفوا معايا دخلت يعني ديريكتومون للصاله اللي راها مرونه. بديت نحيد الحوف غنفضهم راه اليوم الجو زوين كما راكم تشوفوا. نخرجهم نفضهم مزيان. هذا هو الروتين تاع هذا النهار. نجمع الصاله نحيدهم كاملين ونصاوب الصاله ديالي اللي راها صبحت مرونه. كما كتشوفوا الجو زوين ما شاء الله. وغادي نخرج عاد نشر الكسوه لهيها السمش من هاد الصباح مزوينتها. Comme vous voyez, donc c'est ma routine du matin. Là, comme il fait beau, je vais aérer un petit peu le salon, enfin ma salle. Donc je commence par retirer tout, les coussins, les lhaf. Donc et puis après je répare un petit peu la salle. Passer l'aspirateur, comme vous voyez, avec les enfants, c'est pas
c'est pas toujours propre. Donc je voulais partager avec vous cette routine. كما راكم تشوفوا غادي نفض كاع هاد الحوف و كيف اي دار راكم عارفين ما الحاره ما تصبحش نقيه. ضروري بنعاودو كاملين، يعني نعاودو النيتواياج مع الدراري كيصبحوا كيلعبوا هنا كيتفرجوا التلفازه. ضروري كل صباح نفضو ونعاودو. فوالا نخليكم معايا حتى نصاوبها ونولي معكم باذن الله. اين فوا صاوبت الصالون ديالي، يعني درتو بقات لي لاسبيراتور كما راكم تشوفوا صاوبتو كامل. درت لكم واحد الدوره خفيفه فيه يعني هكا كيكون على هذا الشكل. وغادي ندير لاسبيراتور لحقاش اللوز راه مسخه. وغادي نديرو هاد الشكل تاع حطاطي صعيب باش تفوتي لاسبيراتور في الصيف، يعني هو سخون في المشتا ولكن فيه الخدمه. نحيد ديك الطاطا كما راكم تشوفوا. حيد الطابله باش يتشول لي ندير لاسبيراتور. مع هاد لاسبيراتور اللي عندي يعني كتعاوني بزاف. هادي دو مارك فيليبس مي ما شاء الله يعني كتحيد كلشي، ديك لا بوسيير اللي كتكون في السطح داخل. حيدت الطابله باش تشول لي. دونك كوم فويي دونك لا روتين دو tous les jours c'est comme ça, c'est nettoyage, le ménage et encore le ménage. Voilà, quand on a des enfants, c'est pas facile, c'est tous les jours, on fait toujours la même chose. Je sais pas si tout le monde est comme moi, mais moi en tout cas c'est tous les jours. Je repasse par là. Voilà, ندير يعني نكمل لاسبيراتور وغادي نخرج باش ندير الكسوه يعني مع هاد السمش نشر الكسوه على برا باذن الله. هذا هو الروتين تاعي. هذا هو الروتين ديالي. عاد راني مريضه شويه الحمد لله، ولكن ضروري توجدي الغدا وتوجدي الدراري غادي يجيو بالمدرسه. ضروري خص الحاره تكون نقيه. الا خلينا الحاره مسخه غادي كيوجع الخاطر كي تشوفي الوسخ. واخا المراه تكون مريضه ولكن ضروري خصنا نوضو ونجمعو. كي يكون الراجل خدام ولا المراه تكون في الدار صعيب الحال، ولكن الحمد لله على كل شيء. هذا هو الروتين تاع المرأة المغربية أو العربية. وضروري نمشي نعطي الماكلة للدجاج كما راكم تشوفوا الجردة باش نعطيهم الماكلة ونهز البيض. كما راكم تشوفوا الجو زوين سبحان الله العظيم. هذا النهار السميشه فوالا كما راكم تشوفوا تغدينا وغادي دابا ندي الاولاد المدرسه. غنديكم معايا. اليوم جينا في الطوموبيل ولكن شي خطرات كنجي غير على رجلي كيكون الجو مزيان. اليوم كنت مشيت وصلت بنتي اللي تقرا بعيد وغادي نحط الصغير في المدرسه ديالو. هذا هو الروتين تاع اليوم تاع المدرسه. انا جيت للدار وراني نوجد لو غوتي لا بات فويتي اللي درتها يعني نتاع الدار. درت لي بان شوكولا بان غيزان ودرت لي كرواسون. غادي نديرو طيب ونولي معكم ان شاء الله. لو غوتي ديالي هو هذا. درت واحد درت هاد لي ميني كرواسون مع هاد لي بان غيزان اللي درت لا بات فويتي نتاع الدار كما تشوفوا كيجيو روعه. يعني لا بات فويتي نتاع الدار كنت درت بها واحد لا غاليت وشاطلي
وقلت pourquoi pas ندير لي ميني كرواسون هكا. عاد يلا خرجتهم بالفران وغادي صافي راه 4:30 يعني 4 راه 4:15 هكا. غادي نخرج نجيب الاولاد باذن الله ونديروا الكوتي. دونك لا كريت راها عاد طيب، ولكن لي كرواسون صافي بديت بهم هما كيجيو هادو سي لي بان اوريزون ودرت لي كرواسون سام. فوالا نتمنى يعجبكم هاد لا روتين تاعي هاد النهار. كان يعني كنسيي نقاسم معكم داكشي اللي صاوبت في النهار ديالي. وجدت براد اتاي سخنت الحليب. Voilà. Donc pour comme je disais, pour le goûter, j'ai préparé les mini croissants et les pains au raisin, les mini pains au raisin d'une pâte feuilletée que j'avais préparée, pâte feuilletée maison. Et puis j'avais fait également une galette. Donc au départ j'allais faire juste la galette et je me suis dit pourquoi pas, il me reste encore de la pâte, je vais faire les mini croissants et les mini raisin, pain en raisin. Donc voilà, c'est mon goûter d'aujourd'hui. Et là je vais sortir pour aller chercher les enfants. وهذا هو العشاء نتاعنا نتاع هذا النهار. لي بات بالكفته كما راكم تشوفوا هكا. الروتين تاع هذا النهار والكوتي وجدت لا كسميتها يا ربي لا غاليت كما راها في لاشين. درت لهم وحده لا غاليت. وهذه سي المقارونيه اللي بالخضر والكفته. ما باقي لي غير نحط لهم في زليفات وتعشاو بالصحه والراحه ان شاء الله. هذا هو الروتين تاع هذا النهار. Et voilà, comme vous voyez, le soir, c'était des pâtes à la viande hachée, aux légumes. Donc voilà, le repas du soir avec des salades. Et voilà. Ben, j'espère que vous allez aimer cette routine d'aujourd'hui. Et puis si vous aimez, n'oubliez pas de liker, de laisser un commentaire.